شنو هذا؟ kitchen يعني مطبخ يا متخلف يا ولد المتخلفه. عمي. نعم. متخلفة صجيه ولا تمثيل؟ ايش قصدك يعني؟ يعني ام صجيه ولا؟ انت حيوان انا ادري. انا اتاكد يعني. يتعمد يثير المشاكل في البيت انا ادري. المهم جزن. المهم يعني التمثيل. ايه okay. الصجيه ما نقدر عليها. ايه. طلع تخرطي تخاف من مرتك كله. تسوي اللي فيها يعني تعال واطقك وتطقني وحمقان صار لك ساعة وتخاف من مرتك؟ وين ريال؟ انا هني بس؟ وبالبيت. انت دورك طويل هني. لاخر المسرحية.